عمرك حسيت انك بتشتغل اكتر من اللي حواليك، بس لما تيجي الفرصة بتعدي عليك كأنك مش موجود؟ المشكلة مش في شغلك، المشكلة انك مش ظاهر. فانا بقى هتكلم النهاردة عن الجزئية دي، فعايزك بقى تجيب حاجة تشربها وتركز معايا، وما تنساش اللايك والاشتراك في القناة. وزي ما انتوا عارفين ان احنا هنا في انتيكا بنحكي علشان نفهم نفسنا، مش نحكم عليها. فيلا بينا نخش في الحلقة. في واحد صاحبي شغال في شركة من 3 سنين، كل الناس بتسأله عن حاجتهم لأنه فاهم كل تفصيلة في الشغل. بس لما مدير جديد جه ما سمعش اسمه غير لما اتأخر في حاجة. ليه بقى؟ لأنه ما كانش في الصورة وما كانش في الدايرة. وده مش ذنبه على فكرة، هو بس كان فاكر ان الشطارة بتتكلم لوحدها، وهي اوقات بتسكت اصلا. بس الحلو بقى انك تقدر ترجع نفسك للصورة في اي وقت. وفي علم النفس بيقولوا ان الانسان بيميل انه يفتكر الوجوه اللي بيشوفها كتير، مش الاحسن. يعني اللي بيمر عليك كل يوم ويسلم ممكن يترقى اسرع من اللي بيشتغل في صمت اصلا. فاهم الفكرة؟ الظهور مش غرور، الظهور ضرورة. فمجرد انك تاخد خطوة صغيرة ممكن ساعتها تفرق معاك جامد. هحكي لكم قصة كده توضح لكم الكلام برضو. كان في بنت بدأت شغلها في التسويق، وما كانتش عارفة تعمل صداقات. في كل يوم كانت بتخلص شغلها وتروح، لحد ما بدأت تشارك في ميتينج صغير كل يوم 4 تتكلم فيه عن أفكارها. بعد 3 شهور بالظبط بقت هي اللي بتدير الميتينج. وعلى فكرة، هي ما عملتش سحر، هي بس بقت موجودة وبتشارك. فأوقات وجودك في اللحظة المناسبة بيبقى أهم من خبرتك أصلا. انا مش بقولك طلع الكاميرا وصور نفسك كل يوم، ولا تلم الناس حواليك بالعافية، بس اسأل نفسك مين يعرفك فعلا، ومين لما يسمع اسمك يعرف انك بتعمل ايه. لو الاجابة قليلة يبقى في مساحة تتحسن. وسع شبكتك حتى لو بخطوات صغيرة، زي شارك مثلا ببوست على لينكد ان، مشاركة في اي حاجة بسيطة، شارك في بريك مع حد مختلف. الدوائر بتتوسع لو انت ناوي. كل علاقة بتبدأ بخطوة بسيطة، بس بتفتح فرص عمرها ما كانت هتظهر من غيرها. وفي الاخر لازم تبقى عارف ان الناس فاكرة ان النجاح سلم، بس الحقيقة النجاح شبكة، وكل ما الخيوط كترت الفرص ساعتها هتتعلق فيها. وبس كده، واحنا هنا بنيجي لنهاية حلقتنا. واتمنى الحلقة تكون عجبتكم، والى اللقاء في الحلقة القادمة.